دولي أي دولي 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 أولي البول شو الصقام يلا باقي تقيسو غادي نضربك ماما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. السلام عليكم. أستاذ أهلا وسهلا. كيف الحال أستاذتي؟ حال غسالي؟ بابا الله يسلمك الحمد أتمنى لله تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. يخليك يا أستاذ الله يخليك شكرا بارك الله فيك. مرحبا بالجميع. دونك في هذه الحصة هذه غادي نحاول نعرفكم أكثر على المهنة ديال الكوتشينغ سكولير. بيان سور من زعما parmi زعما من أصعب المهن اللي ممكن أنك تمارسها في l'éducation scolaire، في l'éducation en général، مي صراحة لي بينيفيس ديالها من ناحية المعرفة ومن ناحية الأشياء اللي كتعلم أشياء اللي هي كبيرة، مي إن شاء الله مع الممارسة ومع لا فورماسيون إن شاء الله اللي غادي تكون بروغرامي داكور. غادي نحاول يعني بواحد لا ميثود براتيك انك تولي عندك المهنه وتمارسها. دونك بالنسبه للكوتشينغ سكولير بزاف ديال الناس وبزاف ديال الاباء هما محتاجين ليه بشكل كبير، ولكن ما كيعرفوش كوتش سكولير، كيحتاجوا ليه بطريقه واعيه او بدون وعي. والدليل على هذا بزاف ديال الاباء ملي كيقلبوا على دي سوليسيون مع وليداتهم اللي ميم كيديروا لهم دي كور سوتيان، و ميم يعني كيجيبوا لهم اساتذه بارفوا حتى للدار، مي كنلقاو داك لونفون لا موتيفاسيون ديالو شويه هابطه، اولا داك لونفون عنده واحد التوجه مغاير جدا داكشي اللي كيقولوه الاباء. بيان سور حنا كيف ما كنعرفوا الاذكياء لي زونفون اذكياء بزاف، وهما كيحسوا بان داك الاستاذ ولا داك الاب اللي ما كيامنش بداك الفكره اللي هو كيتكلم عليها او داك الشيء اللي كيتكلم عليه، داك الشيء ما كيدوزش لي زونفون. وهذا باغمي الاسباب الرئيسيه علاش كنلقاو بزاف ديال لي زونفون ما موتيفينش للقرايه، حيت اصلا هذاك اللي كيقري اولا هذاك الاب والام اللي كيقول لك لا خاصك تجيب مزيان، هو ما عارفش لو بوركوا. حنا كنا كنعرفوا اي واحد دابا تكلمتي معاه هضرتي معاه كيقول لك خاصك تقرا، اي واحد مشيتي عنده خاصك تقرا مزيان، قرا مزيان دونك انت كتقرا اين قرايه كدوي عليها، واش كتهضر على القرايه ديال كيفاش تعلمت كتاب وتهضر وتقرا، اتفق معك. ولكن الدراسه من اجل تكوين مهارات وانتاج واحد الكارير ولا العمل على واحد الكارير بيرسونيل، هذه خدمه صراحه خاص ماشي هي
الاساتذه والاباء حتى الدوله وكل شيء خاصو يكون واعي مزيان بهذه المساله هذه. وداك الشيء علاش كنا حنا في واحد الوقت كنا غادي نلونسي واحد البرنامج كيتسمى بالوعي الدراسي. وهذا الوعي الدراسي مهم جدا للاباء والاساتذه والاطر التربويه. من خلال التجربه ديالي في الكوتشينغ سكولير، يعني نقولوا من كنت صغير وانا كنعيش كطفل كتلميذ كنلقى فراغ كبير جدا، واحد الهويه كبيره بين الواقع وبين الدراسه، اللي خلاني انني نبدا نتامل بزاف. وكان عندي واحد الحلم علاش الدراسه اللي كنقراوها علاش بعيده بزاف على الذات ديالنا وبعيده بزاف على الطموحات ديالنا. وهذا شيء اللي ربما ماشي انا اللي كنت كنحس به، ربما اي واحد داز في السيستيم سكولير. بيان سور قرينا بزاف د الحوايج زوينين، ولكن ملي كتشوف كلشي كيشوف بان في لو موند ديال لو طرافاي ولا لو موند ريال اللي كنعيشوه، كنلقى بان داكشي اللي تعلمنا كيشكل واحد النسبه قليله جدا بالنسبه للحياه. دونك هنا ملي كنتكلموا على 14 عام ديال الدراسه من بريسكولير حتى البكالوريا، خاصنا نقارنوا. الا كنا بغينا نقارنوا لو رابور، خاصنا نقارنوا الوقت المنتج، الوقت اللي دانا باش مثلا قرينا هذاك الطفل ولا داك البنت ولا داك الشاب ولا داك الشابه، مع لو رابور بري l'investissement ديال لو بري. واخا l'investissement ديال لو بري ما كتشكلش كاع مشكل، مي عندها واحد لامبورطونس. و لو طون مع لا فالور اجوتي ديال داك لونفون. تخيلوا معايا دابا كتلقى مثلا واحد بالنسبه للغات، بالنسبه لتعلم اللغه، نجيو غير حاجه وحده. هذا الشيء هذا راه ماشي هضره ديالي بوحدي، هذا الشيء الهضره اللي كنتكلم عليها كنتكلم على هضره ديال مفكرين وفلاسفه وهذوك الناس اللي ديجا كاينين في ليدوكاسيون اللي حنا خدينا من عندهم. ليدوكاسيون خدينا من عندهم لو بروغرام سكولير اللي هما الفرنسيين بحد ذاتهم. الفرنسيين ملي كتجي كتسمع بعض المفكرين اللي كيتكلموا على ليدوكاسيون سكولير، عرفتي راه كيتكلموا عليها بواحد الطريقه خطيره جدا. وفريمون من نخرجوا العيوب اللي كاينه في ليدوكاسيون، كنتكلموا على فرنسا ما كنتكلموش على المغرب، عيوب اللي هي خطيره جدا. حيت حنا ما كنتكلموش على سنه ولا سنتين، كنتكلموا على حياه، كنتكلموا على فتره كامله اللي كيدوزها هذا الطفل هذا في الدراسه. اذا الرساله بصفه عامه ديال الكوتشينغ سكولير هو خاص اول حاجه خاصنا نعرفوا لي فاي اللي كاينين في لي بروغرام ايدوكاتيف اللي هما خارجين ديجا من، كنتكلموا على وزاره ولا دوله ولا ان سيستيم ولا ايكول ولا. دونك اول حاجه الكوتش سكولير خاصو يكون عارف فريمون، يكون واعي مزيان بلا سيتوياسيون ديال ليدوكاسيون والعلاقه ديالها بشكل كامل مع الشخص بحد ذاته ومع المستقبل ديالو ومع المحيط ديالو ومع لي زوبورتونيتي وحتى التغييرات اللي كاينين في لو موند دو طرافاي. كيف ما كتشوفوا دابا هذا الاوتوماتيزم ولا بالنسبه لا ميكانيك ولا بالنسبه لا روبوتيزاسيون ولات غادي تشكل من هنا لقدام واحد النسبه كبيره جدا في لي ميتي اللي غادي يكونوا، وبزاف ديال لي ميتي اللي ما غاديش يبقاو وغادي ما يبقاوش يبانوا وغادي يظهروا دي ميتي جداد. دونك هنا لو كوتش سكولير علاش حنا صايبنا لكم هذا لو بروغرام هذا اللي غادي نشرحوا لكم ان شاء الله بوحده. غنشرح لكم شنو هو التفوق الدراسي، شنو كتقرا فيه بالضبط. غنتكلموا على التدريب على تعلم لغه جديده، نتكلموا مثلا على اللغات. ملي كنجيو دابا اللغه كنلقاو، تخيلوا معايا واحد كيقرا اللغه من نتكلموا على البوبليك، داكوغ، بعدا نبداو بالبوبليك. تخيلوا معايا
من بيت الثالث هو كيقرا واحد اللغه من بيت الثالث حتى الباكالوريا. داكوغ، ملي كتجي باش يتكلم بها ولا يهضر بها، واحد الاعاقه اللي كنقولوا اعاقه كبيره جدا، وكنقولوا حشومه كاع. واحد شحال من عام هو كيقرا في ان سيستيم سكولير وما شدش اللغه، وكنجيو كنقولوا واش هاد الطريقه اللي كيقراو بها واش هي اللي فيها المشكل، او لا الدري اللي فيه المشكل، او البنت اللي فيها المشكل، او الاستاذ اللي فيه المشكل، او البروغرام اللي فيه المشكل. بالنسبه للغه هي كتشكل واحد الحيز، حيت اللغه التدريب ديال اللغه على الاقل غادي يكون فيه جوج حصص. هي واخا حنا حاولنا بغيت ندير كتاب، مي غادي نتكلموا على اللغه الفرنسيه واللغه الانجليزيه، غادي نتكلموا ان شاء الله على احسن لي ميثود اللي كاينين. مي اللغه فريمون كمدرب مدرسي خاصنا نعرفوا لي فاي ديال اللغه اللي كاينين، كينتشروا بزاف لي بروغرام. انت كمدرب مدرسي خاصك تعرف تنصح هذا الاب هذا او هذا الطفل هذا شنو هو لو بروغرام، كيفاش غادي يخدم. نهضروا على حاجه بسيطه بالنسبه للغه. مثلا ملي كتجي كتبغي تتكلم، حنا بالنسبه دابا اللغه اللي كنتكلموا بها كنتكلموا باللغه الدارجه المغربيه، كنتكلموا بها مزيان، كنفهموا بعضياتنا، كنوصلوا الفكره، كنديروا بها تكوينات. هي اداه كنوصلوا بها واحد الافكار ولا واحد التقنيات معينه. هاد اللغه هذه واش عمر شي حد فيكم ولا انايا نتفكر مثلا واش عمرني انايا ولا شي واحد فيكم قرا القواعد ديال اللغه الدارجه؟ واش عمر شي واحد فيكم كان قرا في شي كتاب ديال تعلم اللغه الدارجه في 5 ايام ولا 10 ايام وبدا مقاتلو تعلم اللغه الدارجه؟ دونك اللغه الدارجه، اللغه الام بيان سور، تكتسبات عن طريق مجموعه ديال الاشياء، وغالبا الحاسه اللي كتشكل تعلم كبير هو حاسه ديال السمع. ملي كنجيو نشوفوا لو سيستيم سكولير بالنسبه لتعلم لغه جديده، وبيان سور هنا تعلم لغه جديده ولا ما بقاش موضوع اللي هو متجاوز، ما يمكنناش نتجاوزوه. علاش؟ حيت دابا كنلقاو في وقتنا الحالي كاينين بزاف لي زوبورتونيتي ديال بزاف الشباب اللي باغي يتعلم لغه ويمشي يسافر ويخدم ويدبر على راسو. بيان سور دابا كنلقينا بزاف ديال الناس على حسب دابا الدول ولا لي كونفونسيون اللي كيداو ولا بعض التسهيلات ولا بعض الدول اللي ما كتبقاش فيها الفيزا ولاو كيظهروا اللغات، بحال دابا تركيا منين دارت واحد الانفتاح وبزاف ديال الحوايج وتاحت ليها، ولاو كنشوفوا تركيا ولات كتقرا شي شويه، الشينويه ولات كتقرا شويه. دونك على حسب كنلقاو على حسب داخل ايضا حتى السياسه ديال واش هاد الدوله فيها الفيزا ولا الباسبور، لي زوبورتونيتي ديال الخدمه كنلقاو دابا الالمانيا. دونك كمدرب مدرسي خاصني ناخذ شنو هما لي برينسيپ. غنقول لكم المشكل دابا بحال اللغه، كيف حنا ملي كنا كنتعلموا ليها، كيفاش كنا كنقراو اللغه، كيعطيونا كتاب كنشوفوه بعينينا، كنشوفوا دي فوكابولير، كنشوفوا دي تكست مده طويله جدا. دونك واش كنا كنتعلموا بعينينا ولا بودنينا؟ كنا كنتعلموا بعينينا. واش تعلم اللغه كدار بالعينين كتخدم بالعينين؟ لا. باش انك تهضر وتقول جمله مثلا اللي هي مفيده، ولا تقول جمله اللي بطريقه اوتوماتيكمون بلا ما تفكر فيها، العلم كيقول لك خاصك لو مينيموم تكون سمعتيها واحد 30 مره. داكوغ. دونك هنا اللغه ديال السيستيم سكولير، دونك لو كوتش سكولير لو كوتش سكولير ما كيامنش، ما كيقولش 100% لو بروغرام اللي حطاتو لنا الدوله ولا هاد السيد هذا. دونك لو كوتش سكولير كيعتمد على لي ميثود. دونك كاين عنده واحد الهدف كبير انه كيقلب على لي ميثود اللي كتنجح في تعلم مثلا على سبيل المثال اللغه،
وكيبحث ديما على طرق جديده. دونك تقريبا اللغه كاينين دي ميثود اللي فريمون كيخدموا، حنا غادي نديرو فيها ان شاء الله تدريب. بيان سور الحديث فيها كيطول بزاف حيتاش كتشكل عائق كبير. مثلا كما قلنا قبيله المهنه، كما قلنا قبيله السفر ديال من اجل مثلا التجمع العائلي مثلا اسري، مثلا بحال مثلا على سبيل المثال الاخ ديالي مثلا في لي زيتازوني، يعني كان شحال هادي مشى وكان ديما كيتعلم اللغه. كنت عطيت واحد لو بروغرام والله الا قال لي هو اللي خدمت به، قال لي هو اللي فريمون طلق لي لساني. كان ديما كيقول لي لا واحد البروغرام اللي مزيان. دونك ولكن هاد لو بروغرام هذا كان فريمون عنده علاقه بزاف بالسمع والتحليل ديال السمع ولا ريبيتيسيون. بالنسبه لو بروغرام ايضا بالنسبه للناس اللي معنا اللي مقيدين في لا فورماسيون ديال الكوتشينغ سكولير، غادي يكون عندكم ان بروجي ايدوكاتيف. داكور، غادي تقدر تعزلوا فين ما بغيتي. بحال انا في حصه ان شاء الله غادي تكون واحد الحصه واحده اخرى ان شاء الله السيمانه الجايه غادي نتكلم لكم على شنو هي الاي اس ال. هو ان بروجي بيرسونيل ديالي ضامن داخل في الكوتشينغ سكولير. اي اس ال اي واحد غادي يبغي يخدم في هذا لو دومين هذا ديال الكوتش سكولير، سواء كان واحد الشاب ولا شابه كتخدم في لي كور سوتيان، سواء استاذ او معلم خدام مثلا في واحد ليكول، كيحتاج بزاف لو كوتشينغ سكولير حتى تعاونك بزاف في هذا حتى في خدمتك. داكور، ماشي فقط يعني ككوتش تقدر دير بها دي كونسلطاسيون بوحدها وتخدم فيها ككوتش سكولير، ولكن انت في خدمتك شنو ما كنتي كدير، كتعلم اي ماده ولا كتعلم اي ميثود ولا كدير الماط ولا كدير الفيزيك او لا كتخدم لي فورماسيون بالنسبه للكبار او لا فورماتور او لا مدرب، غادي تنفعك هاد لا فورماسيون بشكل كبير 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 جدا جدا، حيتاش لو بوزوان ديال الطريقه ديال التعلم ولات كتشكل واحد الشيء اللي هو مهم جدا. وتطور الدول بيان سور كيف ما كتعرفوا سيو ليستوار، اي استوار ديال دوله طلعت بشكل كبير، شوفوا الانفستيسمون اللي داو في التعليم وشوفوا الطريقه ديال التعليم اللي كيخدموا بها باش هاد الدول هذا تطورت بشكل كبير. دونك هاد الشيء موجود في يوتيوب، تقدروا تقلبوا على اي دوله سيو سنغافوره مثلا، شوفوا شنو داو في التعليم باش ولات بحال هكا حاليا. دابا ملي كنتكلموا على المهنه ديال كوتش سكولير، كاين ما يسمى بالتفوق الدراسي. التفوق الدراسي كنت كنعقل انا صراحه في الايام منين بديت في تقريبا بديت في 2008 2009. داكور، 2008 2009 ما عمرني ما عرفت راسي غادي نكون كوتش سكولير، مي كنت ديما كنتامل، ديما كنت مع راسي كنقول علاش انا كنقرا. كيجوني بزاف ديال لي كيسيون، وهذا الشيء بحالي بحال اي واحد. انا تحت لي الفرصه انني ندير هذا الميتي هذه، والحمد لله خلاتني اني نتعرف بزاف على ليدوكاسيون. الا جيت نوريكم زعما لي زاكتيفيتي اللي كنا كنديرو، ما كنتش كنخدم صراحه بزاف في الانترنت، ما كنتش كنخدم بزاف في الانترنت، ولكن زعما واحد النسبه كبيره ديال الخدمه. داكور، واحد النسبه كبيره ديال انواعكم الى الشين مثلا شي حاجه قديمه. دونك كنت كخدام، دونك هاد الميتي ديال الكوتشينغ سكولير خلاتني نتعرف على بزاف ديال الاشياء في الدومين ديال ليدوكاسيون. هذا ان بروجي اللي كنت خدمته صراحه كنت بديتو شحال هادي صراحه، وديال لي كور سوتيان بواحد الطريقه تانسبيريت من خان اكاديمي. هذه تقريبا هاد البروجي بديتو في 2010، عاد بديت طورتو ديفلوبيتو 2016. كنا بغينا نلونسيو واحد لا بارتي منه، ساعات تحول داكشي بالعربيه للفرونسي ومشيت انا لدوطخ بروجي. يعني ما كانش عندي لا كاباسيتي انني نخدم بزاف ديال البروجي او ميم طون، مي الكوتشينغ سكولير خلاني فريمون تعرفت على واحد المجال اللي هو كبير جدا، ومجال صراحه اللي هو رائع جدا.
كنت كنديفلوبي دي بروجي ايدوكاتيف بحال مثلا كنا كنشدو مثلا كيكونوا دي فورماتور اساتذه وكنا كنصيبوا بحال هاد لي تروك هادو كنا كنصيبوا دي كور بحال هكا كيسهلوا فيهم الصوت والصوره وتوصيل المعلومه وصراحه نجحات الطريقه بشكل كبير. وهذا باغمي لي بروجي اللي تقدر تاخذو معنا في لو كوتشينغ سكولير بحال دابا هاد لو بروجي هذا اللي بغى يدير بحال هاد الشكل هذا نعطيك من ا حتى زد كيفاش ديري من ا حتى زد شنو هو الماتيريال لي زابليكاسيون لي بودجي اللي غادي يتقاموا عليك بغيتي يخدموا معك اساتذه البلاتفورم السيت ويب لمن تبيعوا هذا بحال مثلا كيزاكو اللي دات مع اورانج فواحد الوقيته دات معاهم كونفونسيون كيزاكو تقريبا خدامين انا صراحه كانوا عزيزين على لي بروجي ايدوكاتيف ولكن دات الخطا اللي دات هو ما كنتش كنخدم في ان سول بروجي 100% مي كنت عزيز عليا لينوفاسيون كنت كنخدم مثلا في بروجي ونمشي لبروجي اخر اما هاد لو بروجي هذا كنا يلاه بديناه وكنا كنبيعوا لي باك للناس كيخدموا في الدار مع شويه لاكومبانيومون فريمون كانت النتيجه كبيره بحال مثلا الناس اللي اول ما كانوا كيخدموا لونجلي بحال مثلا صيبنا لي بلاتفورم لونجلي اساتذه كما كانوا كيجيو كيسجلوا عندنا لي فورماسيون كنا كنبيعهم اونلاين وكانوا كيخدموا بهم الوليدات وكنا مسهلين بروسيدور ديال البلاتفورم اكسيتيرا والحمد لله نجح لينا البروجي بشكل كبير وكان نافع ايضا حتى الاساتذه داكور حتى الاساتذه اللي كانوا معنا اون كونفونسيون كانت عندهم لا بلاتفورم كيقدر مثلا كيمشي كيدير لي كور سوتيان مثلا في الدار وكيخلي واحد البلاتفورم اللي فيها عشرات او مئات الفيديوهات اللي كتصب في نفس البروغرام وهذا النوع ديال لي فيديو صراحه حاولت نديفلوبيو بواحد لا ميثود تانسبيرنا من خان اكاديمي اللي كان لو بروميير في لو موند اللي ديفلوبا هاد ليدي بزاف وصراحه وليت انسبيريت منه وكان ديك الساعه في 2010 يلاه بدا تقريبا باك ليبر واحد السيد حتى هو كان خدام بنفس ليدي ديال خان اكاديمي انا حاولت نخدم شي شويه نكون قريب شي شويه للكليان قريب شي شويه للكتوبه اللي كانوا كيقراو بهم كنا كنخدموا غالبا بلي ليفر اللي كانوا كيداو في هذا نوع من الانواع ديال لي بروجي مشيت خدمت في لي كومبيتيسيون من ضمن دي فورماسيون دي الحساب التكنيك كنت دخلت ليه ديفلوبيت هاد لو بروجي هذا هادو لي بروجي دو باراسكولير داكور لي بروجي دو باراسكولير غادي نتكلموا عليهم في لا فورماسيون بشكل كبير غادي نتكلموا على كل بروجي على حده عندكم هنا هذا البرامج اللامنهجيه باراسكولير ما عرفتش واش كيتسموا بالعربيه البرامج اللامنهجيه حنا حاولنا نديروا هذا مي الا لقيت لو مو اكزاكت غادي ندرجوه ان شاء الله مي البرامج اللامنهجيه هما سو سون دي بروجي اللي تقدر تكون انت ككوتش سكولير تقدر تكونسونطري عليه داكور حيتاش لو كوتش سكولير غنقول لكم ليدي ديالو اون جينيرال هو انه كيشوف المشاكل الدراسيه اللي كتكون كيعطيهم دي سوليوشن مثلا لا كونسونطراسيون عطيت لا سوليوشن د الكالكول مونطال المعدلات والوقت ما كيكونش عند لي زونفون باش يقراو خدمت شي شويه درت شي شويه خدمت على البلاتفورم ديال مراجعه بوان ام ا والحمد لله كان واحد النجاح فيها كبير ايضا بالنسبه للكوتش سكولير هنا كاين عندكم احتراف في مهنه الكوتشينغ بالمدرسه المهنه ديال الكوتش سكولير ابار الباراسكولير ولا لي زيكسبيريونس اللي تقدر تاخذهم ككوتش سكولير ولي بروجي اللي تقدر ديفلوبيهم تقدر مثلا تخدم كوتش سكولير كدير لي كونسلطاسيون وهذا فريمون نعطيك بروسيدور اللي ما صعيباش بزاف غادي دير لك شي شويه الوقت والناس هذا هو الاشكال ديال الناس ما كتصبرش سيرتو دابا كتلقى مثلا شي واحد هي عنده واحد الكتاب شويه كبير كيعجز كيشوفو كبير ما كاش شي حاجه راكورسي وهذا هو المشكل الاساسي اللي كاين في ان الواحد باش ينجح في حياته يسوفي انه يبدا
ويتوكل على الله ويستمر ويطور ويلقى دي سوليسيون. غادي يلقى عقبات، غادي يلقى دي سوليسيون، يبقى غادي. انا هي لو بروجي ديال لي كور دو سوتيان اون لين ما صيبت 500 فيديو لحتهم، طلع بدلتهم كاملين. وصحابي اللي عيطت عليهم اللي قرينا مثلا في لو اس تي، جلسنا مثلا كانت واحد السيده كتمشي للميريكان وتجي عندها مع لونجلي، قلت لها انت غادي تكلفي ليا بالالمانيه، كان واحد السيد تكنيك فيزيك كذا، وبقينا كنخدموا. وشافوا في الاول اول ما شافوا الطابليت غرافيك وكيفاش كنخدم، واحد قال لي هادشي ما يمكنش يخدم اصاحبي. وبقيت ما عنديش، ما كانش في البال ديالي شي حاجه ما يمكنش تخدم. ما حد شي واحد نجح شي حاجه الا وانت تقدر دير بحالها وحسن منها. علاش؟ حيت غتبقى ديفلوبي وتزيد شي حوايج، واخا عندك نفس السيرفيس تزيد شي حوايج اللي غتخلي هذيك الكليان غادي يشري عندك ديك لا سوليسيون، حيت انت اللي فكرتي فيها مزيان وزدتي فيها دي زافونتاج. بالنسبه هاد القضيه هذه مهمه جدا. اللي بغى يتعلم شي حاجه غادي يصبر. فورماسيون حنا دابا حاولنا نقراطيو فيها درنا فيها 40 حصه، واخا نورمال خاصها تكون اكثر من 40 حصه. لا فورماسيون براتيك ديال كوتش سكولير ضروري يكون براتيك، والحضور غادي يكون بالغياب. يعني حاول ما تغيبش، ما غاديش يكون الغياب. انا غادي نعطيك ان ديبلوم اغريي وغادي نخدم معاك شحال من حاجه، مي التزم معايا بالحضور ان شاء الله. الا غيبتي وكان شي سبب ماشي مشكل، حنا غادي نحطوا لكم لونجسترومون ان شاء الله كومبلي في لو سيت ويب. بالنسبه للتفوق الدراسي كاع دوك لي زوتي اللي غادي تخدم بهم باش هذاك لونفو يحفظ دغيا، يتموتيفا على القرايه، يوجد الامتحانات. مثلا عنده واحد الموهبه مثلا وما عارفهاش، ولا عنده شي حاجه اللي كيميل ليها اكثر، غادي هنا كاينين بعض لي زوتي ديال التفوق الدراسي. لي زوتي ديال التفوق الدراسي فيها بريسك واحد 3 حتى ل 4 وسيله اللي كيخدموا بها لي بسيكولوج. داكور، عطيتك اللوب ديال لا بسيكولوجي، حطيتها لك انا في هاد لا فورماسيون. هاد هو صراحه هاد الحصص 6 ديال الحصص ديال التفوق الدراسي هو صراحه غادي نقدر نبدل لكم شي حاجه في لو بروغرام. حيتاش مثلا التفوق الدراسي نقدروا نزيدوا بعض لي براتيك، تقدر توصل حتى 8 الحصص في التفوق الدراسي. علاش؟ حيت فيها بعض لي زوتي ديال لي بسيكولوج غادي نعطيوها لكم كتخدموا بها. بحال اوتي حنا ما غاديش نقراو لكم لا بسيكولوجي، اللي بغى يقرا لا بسيكولوجي يمشي لافاك يقراها. حنا غادي نحطوا لكم لي زوتي براتيك اللي كيخدموا بهم في لي كابيني باش انهم يحيدوا لا فوبي من مثلا من الامتحانات. غادي تلقاو بزاف ديال الحالات ديال الاطفال اللي كيحفظوا مزيان وكيقراو مزيان وكانت عندهم اون موفيز اكسبيريونس في شي امتحان، كيجي الامتحان وهادوك حتى تقدروا تعرفوهم نتوما حتى يكونوا اقارب ديالكم ولا كتعرفوهم بزاف فيهم، كيكون حافظ مزيان كيجي الامتحان كيتكوانسا ما كيدير والو. هاد الحالات هادو لو كوتش سكولير كيخدم معاهم بشكل واعر بزاف. داكور، بحال هاد الحالات ديال الخوف من الامتحانات. وكاين بعض لي زوتي ديال لا بي ان ال ديال لا بروغراماسيون نورو لينغويستيك، ربما تقدروا تعرفوا في هاد الشيء ديال التنميه الذاتيه والبشريه. كانوا هاد لي فورماسيون ديال لا بي ان ال. صح، انا خديت اون فورماسيون بي ان ال، وحتى الناس لي كوتش مثلا اللي دايرين اون فورماسيون كومبليت ديال بي ان ال ما يمكنش ندير لكم هنا بي ان ال. انا اصلا ما كنتخصص في ليدوكاسيون، داكور، في السكولاريتي نقدر ندير لا بي ان ال، مي ماشي متخصص من الاحسن. ولكن في التفوق الدراسي كندرجوا لكم اون غون بارتي من لا بي ان ال، وكاينين بزاف لي زوتي ديال لا بي ان ال. وملي كنجيو لا بسيكولوجي ولا البسيكولوج اللي كيخدم مع هاد لي زونفون، غالبا البسيكولوجي مع التنميه الذاتيه ديما عندهم واحد التعارض بيناتهم، ولكن لو فون ديالهم كلهم كيخدموا بهذا بعض دي سوليسيون. علاش لي بسيكولوج ما كيحملوش العالم ديال التنميه الذاتيه؟ حيتاش كياخذوا الوسائل واجده وكيخدموا بها وكيحصلوا بها على لي ريزولطا بارفوا كتكون افضل من البسيكولوج. حيتاش البسيكولوج هو كيحل المشكل فقط،
اما لو كوتش سكولير كي ديفلوبي وكيعطي واحد الرؤيه واحد الشيما دو بونسي لونفون كيدربوا عليها باش كيولي انديبوندون في الخدمه ديالو ما كيبقاش دائما تابع لواحد الشخص. بالنسبه لاحتراف مهنه الكوتشينغ سكولير دونك التفوق الدراسي فيها عشرات الوسائل والتقنيات اللي كتسهل على الطفل انه يحفظ بسرعه، انه يلخص، انه يتذكر لي استراتيجي ديال كل ماده، الرياضيات كيفاش يخدم فيها، الفيزيك على حسب السن واش الاعدادي الثانوي ولا فوق الباك. هنا كاينين دي استراتيجي اسويفر كيفاش يتعامل مع استعداد الامتحانات. وايضا لو ديسكور دو موتيفاسيون مهم جدا. كاين لا موتيفاسيون مهمه بحال واحد كابسول. انا بالنسبه لي في الباك ملي ضربت اول نقطه في البكالوريا فريمون كنت محتاج لدي كابسول. بارفوا لا موتيفاسيون كتهبط عندي وكتخصني شي حاجه نطلع، يعني ماشي لابد نتعلم مثلا شي وسيله جديده ولا شي حاجه. اشاك فوا كنت كنمشي لواحد لي زوديو اللي تقدروا، هذا ان بروجي حتى هو غادي نقترحو عليكم، تقدروا تصيبوا دي زوديو خاصين بالاستماع وفيهم ان كابسول دو موتيفاسيون اللي يقدروا يسمعوا ليها التلاميذ والطلبه اللي فريمون عندهم لو بوزون انهم يحصلوا على نقاط مزيانه وما قدروش، باش كتعطيهم لانسبيراسيون. دونك هادو سو سون دي بروجي. انا نورمالمون في البدايه ديال لا فورماسيون غادي نحط مجموعه ديال لي بروجي اللي عنده ان بروجي ايدوكاتيف فاسو وديجا باغي يخدم عليه مرحبا نشوفوه. اللي ما عندوش يقدر ياخذ باغمي لي بروجي اللي انا غادي نبروبوزي لكم لي تيم. وحنا او كور ديال لا فورماسيون ماشي فقط تعلموا معايا انا، غادي تعلموا مع الكتوبه، تعلموا مع برامج، تعلموا مع الناس، حيت غادي تمشيو خاصكم تحركوا شي شويه، ديروا شويه لي كونسلطاسيون. بعض المدارس اولا دابا على حسب الوقت اللي غادي تكون فيه لا فورماسيون لا بدا غادي تحرك شي شويه باش تيستي لو مارشي وهذا. تقدر مثلا تبقى تخدم دي فيديو، تدرب شي شويه على الصوت، تدرب شويه على الالقاء، وهذا الشيء حتى هو غادي نديرو في لا فورماسيون. الكوتشينغ، مهنه الكوتشينغ مدرسي هذه ابار الجلسات الفرديه، حيت دابا شي وحدين قال لك كيدير مثلا فورماسيون دو كوتشينغ سكولير كنلقاو انفورماسيون كتمشي للكونتوني كيقول لك كيفاش مثلا دير جلسات فرديه وجلسات جلسات مثلا فرديه ودي فورماسيون. نتفق معك، غادي تجي مثلا هذاك غتعطيه واحد دو تيست ولا 3 تيست، غادي يجي يجلس في البيرو، غادي يستقبل مثلا الاب لونفون غيبغي يبدا يخدم معاه، يعطيه تيست ويخدم تيست ويقول لك سير تنجي نخدم معاك وصافي. دونك واش هذا هو لو كوتش سكولير. علاش انا درت لكم المهنه ديال الكوتش سكولير؟ المهم درت فيها 3 الحصص. هو المهنه الكوتش سكولير غادي تاخذوها في هذا الشيء كامل، ولكن انا علاش جمعت لكم ان موديل بوحدو درت فيه احتراف الكوتشينغ سكولير؟ حيت هو اون بارتي اللي غادي تميتريزيها، مي بزاف ديال الحوايج خاص يكونوا عندك. داكوغ ما يمكنش مثلا تكون انت عندك واحد دو تيست ولا 3 تيست غادي تاخذهم، داكوغ، وغادي تلقاهم مثلا ديال الذكاء ولا تيست ديال تحليل الشخصيه ولا تيست ديال مثلا ديال لوريونطاسيون وصافي انت كتسمى كوتش سكولير. دونك حرام انا نجي ندير لك انفورماسيون، لا ما كاينش داكشي. دونك غادي تتعلم هذاك الشيء وغادي تتعلم كيفاش تنظم انفورماسيون اون جروب. مي عندك بزاف ديال الحوايج غادي دير، عندك كتب غادي تقراهم، عندك دي شوز تكتبهم، عندك دي بي بي تي تخدم عليهم، دي باوربوينت، عندك دي فيديو غادي تصورهم، عندك دي استراتيجي ماركتينغ خاصك تكتبهم. دونك حنا في هاد لا فورماسيون غادي تخرجوا ان شاء الله بكل شيء، لا استراتيجي ديالك من ا حتى زد. سوا بغيتي تخصص في احد التخصصات اون جينيرال في ليدوكاسيون تخدم في ان بروجي، تقدر دير بروجي اللغه، تقدر مثلا شي حد هي هاد لا فورماسيون هادي يمشي يخرج يدير ان سونتر ديال لي لونغ فقط ويعتمد على لي سيستيم الجداد. سيستيم واحد لو سونتر كاين في سلا خدام بهذا السيستيم الجديد، غادي ناجح خدام غير في برودوي واحد وغادي مخير هو لو برودوي برينسيبال. دونك انا ملي كنقول لكم لو كوتش سكولير الباب اللي فريمون تفتح ليا باش انني نعرف بزاف ديال لي بروجي ايدوكاتيف ونعرف الخبايا ديال لي بروجي ايدوكاتيف ونقدر نديفلوبي ان بروجي وينجح في لو مارشي بواحد الشكل اللي هو كبير. دونك مهنه ديال الكوتش سكولير الجلسات الفرديه، لي فورماسيون اون جروب، لي بروبوزيسيون ديال لي فورماسيون
اللي غادي ديرهم مع الاباء في ليكول، وهذا الشيء غادي نشوفوا تدريب اولياء امور راه شي عنده علاقه بشي في هاد لا فورماسيون كامله. تقدر دير كوتش دوريونطاسيون الا كنتي استاذ في لوريونطاسيون ودرتي لا فورماسيون ديال كوتش دوريونطاسيون، حيت كوتش دوريونطاسيون ماشي هو استاذ لوريونطاسيون. استاذ لوريونطاسيون كيكون حافظ الصواري، حافظ الشيما. منين دير علمي عندك الحق دير هادي وعندك الحق دير هادي وعندك الحق دير هادي، منين تكون ادبي عندك الحق دير هادي وعندك الحق. لا ما كنتكلموش على هادي بوحدها، مي هادي الا جمعتيها مع لو كوتش دوريونطاسيون زائد الا بغيتي دير لي زيتود على ليترونجير، تقدر دير مكتب ديالك ديال هاد المهنه هادي، تقدر دير بوحدها. تقدر دير بيرو، كاينين دي بيرو ديال لي زيتود étrangères اولا لي بيرو دوريونطاسيون، وهاد لي بيرو دوريونطاسيون كيكون غالبا كيخدم فيهم كوتش دوريونطاسيون، غالبا كيكون فيها تيست ديال بيرسوناليتي، وكاينين دي تيست لي ديال التعرف على المهن اكسيتيرا. هادو شخصيا انا درتهم، مشيت انا فواحد السن انا مشيت باش نتعلم بيان سور، درت تيست دوريونطاسيون درتو ب 700 درهم. المهم جوج جلسات ديال تقريبا 350 700 درهم درت ان تيست دوريونطاسيون. بالنسبه كما قلت لكم هاد لا فورماسيون هادي عندها علاقه ببعضياتها. دونك ملي غادي نجي هنا الوعي الدراسي، سمحوا لي هنا كاين واحد لي بار بارفوا زوم كيدير دي بار هنا، كنعرفش ديالاش كنحيدهم مي ديما كيطلعوا ليا. بالنسبه للوعي الدراسي وليت تكلمت لكم عليه قبيله. الوعي الدراسي هو واحد لو كونسيبت البسيط ولا مجموعه ديال الافكار بخصوص بوركوا ايتوديي، علاش كتقرا. داكور، هاد الوعي الدراسي غادي ينفعك بزاف في لي كونسلطاسيون. علاش؟ حيتاش هنا ملي كيجي عندك واحد لونفون كتستنبط منه، ولا واحد التلميذ كتستنبط منه لو بوركوا، ولا ملي ما كيكونش عنده تقدر تعطيه بعض لي زيدي باش انه يوعى شنو كيدير. داكور، على سبيل المثال ملي كنتكلموا على الوعي الدراسي، بارفوا كتجي واحد المشكل ديال واحد لا مامون، ولدي ما عندوش مع الاجتماعيات، ولدي كدا، وكتضربو تسلخو تجيب ليه استاذ الاجتماعيات للدار ويخدم مع ولدها. ملي كنجيو نشوفو الوعي ديال داك الام بالنسبه لهاد الاجتماعيات هادي، علاش كتصلاح وديالاش وشنو الافاق ديالها، ممكن انها تعرف هي هادشي هذا تحل فيه هاد المشكل هذا. والطفل بحد ذاته الا كان عنده هي وعي دراسي معين يقدر ما يحتاجش لي كور سوتيان. داكور، هو مجار راسو، هو غادي عارف داك لو بوركوا ديال الدراسه. هاد الوعي الدراسي غالبا كنشوفو فيه، كنخرجوا فيه شي شويه على لو سيستيم ماروكان، وكنهضروا على الدراسه اون جينيرال، علاقتها بالميتي، علاقتها بالحياه الشخصيه ديال كل واحد، الاجابه على الاسئله اللي كتكون عند الطفل، الوعي الدراسي بالمكانه الاجتماعيه اللي ممكن ان الطفل يوصل لها ولا التلميذ عن طريق الدراسه. شنو هي الدراسه؟ شنو هي لا سيرتيفيكاسيون؟ شنو هما الخطوات اللي الدول الاخرين داروها في هذا الشكل ديال الوعي الدراسي؟ هو اللي لو فون ديال النهضه ديال الدول في ليدوكاسيون. شنو دارت هاد الدول هذه باش فريمون تطورات بواحد الشكل اللي هو كبير. داكور، دونك الوعي الدراسي هذا واحد لو كونسيبت حتى هو مهم جدا يكون عندك ككوتش دراسي على قولت الله اكبر. فيه اشياء اللي مهمه جدا. بالنسبه اجيو نتكلموا على الالقاء والخطاب. كتلقى مثلا واحد دا فورماسيون نسميو هادو كوتشينغ سكولير، ما كيقدرش يهضر قدام لي فيديو، ما يقدرش مثلا يتكلم قدام الكاميرا، ما يقدرش مثلا يتكلم قدام الناس، ما يقدرش يقول كلمه مثلا. وهذا كيقول لك كاين اكبر ستريس اللي كاين اللي مكلاسي من الوالا هو ستريس ديال الكلام امام الجمهور. دونك في هذا الالقاء والخطاب لاحظتوا درنا فيها 3 سيونس. دونك ما كافيينش دوتو
غادي نحطوا لي برانسيب، غنحطوا اون استراتيجي ونديرو دي زيكزامبل. داكور، وكل واحد غادي مثلا غادي يبريباري واحد الخطاب ديالو ولا واحد الالقاء، وغادي نكونوا حنا بيان سور مجموعين، وغادي كل واحد بواحد الطريقه اللي هي زوينه. كل واحد غادي يدير واحد الالقاء معين، وغادي كل واحد يعطي الملاحظات، وغادي نتكلموا على الالقاء الجيد، يعني شنو هما الشروط ديالو كيفاش كاين، وغادي تستافدوا ان شاء الله مزيان. سي اون اكسبيريونس اللي زوينه فايت درناها، فايت هضرنا تكلمنا على الالقاء اللي كيخرج من الفوق، الالقاء اللي كيخرج من القلب، الالقاء اللي كيخرج من الاعماق وشنو هو التاثير ديالو، وكاين بعض لي سيكري وبعض الاشياء اللي غادي ديرها وغادي تدرب عليها باش تحيد ستريس. مي نقول لكم الصراحه والحقيقه، هو باش تولي تهضر قدام الناس بزاف خاصك لابد تحط راسك في الامر الواقع وتهضر قدام الناس، وهذا غادي يكون اول خطوه بيان سور اللي غادي تعاونك. بيان سور لا فورماسيون غادي تعطيك دي استراتيجي، غتعطيك دي زيكزارسيس اللي غادي تدرب عليهم باش تكون مستعد انك دير الالقاء الجيد. علاش لو كوتش سكولير خاصو يكون كيدير الخطابه والالقاء؟ تو سامبلومون حيتاش لو كوتش سكولير كيعيطوا عليه الناس في الندوات، كيعيطوا علينا في مثلا من لا راديو تكلم فيه، كيعيطوا عليك مثلا في شي برنامج، كيعيطوا عليك في شي مؤسسه كدير اجتماعات مثلا مع كيعيطوا علينا بارفوا. كنعقل كانوا كيعيطوا لنا في بعض المدارس باش كنكونوا حاضرين في الاجتماعات ديال الاباء، وهذا شيء مهم جدا باش نتكلموا عليه، بان لو كوتش سكولير غتقدر تخدم مع ايكول بريفي تبقى خدامه هي معاها. ايكول بريفي كتلقى فيها 500 واحد اولا 1000 اونفون، هي تما كاين الكليان ديالك كتبقى خدام طول العام. بيان سور خاصك ديما تكون عندك لاكtualité وكتخدم مع الاساتذه ودير دي فورماسيون ديال الاساتذه وكتبقى ديفلوبي معاهم ليكول بريفي، وكاين بزاف د الحوايج اللي كيديرهم لو كوتش سكولير. دونك هنا بالنسبه للالقاء والخطابه مهم جدا ككوتش سكولير، خاصك تتعلم تهضر قدام الناس. داكوغ، ما كنتيش باغي دير كاع هاد القضيه هادي، المهم خذ لا فورماسيون وغادي تستافد منها من غير مثلا هاد الخطابه هادي تقدر مثلا تستافد منها في حياتك الشخصيه اون جينيرال. بالنسبه لتدريب اولياء الامور، هذا بروغرام صراحه، هو كاين بروغرام اللي بوحدو كيتقرا كنت شفتو في لا فرانس. كدير واحد السيده كدير بروغرام كيتسمى الكوتشينغ بارونتال. وحنا في المغرب عندنا واحد السيد صراحه هو اللي عنده كتاب الوحيد في المغرب، محمد الهادي. ما كاينش دابا في المغرب، كاين هو مفتش اللغه الفرنسيه، كاين في كندا. الكتاب ديالو عندي، صديق ديالي وهذا كنت تدربت عنده، نوريكم الكتاب ديالو. دونك لو كوتشينغ بارونتال كتبقى تخدم غير مع الاباء، حيت بزاف ديال الاباء ما كيكون عندهم بعض الافكار اللي هما خاطئه كونسيرنون ليدوكاسيون لي زونفون ديالهم. دونك لو ليفر هو هذا ديال محمد الهادي، هذا صديق ديالي كاين دابا في كندا. قريب ان شاء الله غادي سالي الكونطرا ديالو مع الوزاره ديال التعليم، وغادي يلتحق بينا ان شاء الله. غادي يكون عنده حتى هو معنا دي فورماسيون. دونك كاتب كتاب زوين جدا ديال سميتو فوتر اونفون اي parachutiste vous êtes sans coach، بحال éduquer votre enfant autrement، بحال كيعطي لي بارون مجموعه ديال لي زوتي باش كيخدموا مع وليداتهم، بحال قلتي كوتش في الدار هو اب ولا ام. داكور، فوالا استفدت من هذا السيد بزاف. درت عنده انفورماسيون بيان سور، كان دار لي لاكومبانيمون شحال هادي ملي كنت كندير البكالوريا، وصراحه باغمي لي بيرسون اللي طلعوا عليا في هذا المجال ديال ليدوكاسيون اون جينيرال. فوالا بالنسبه لتدريب اولياء الامور، شنو هو الهدف ديالو؟ الهدف ديالو هو كاينين بزاف ديال الافكار كيكونوا عند الاباء خاطئين بخصوص الدراسه. ملي كتبغي تخدم مع اونفون ما يمكنش تخدم معاه وما تخدمش مع الاب ديالو، لابد كتجلس مع الاب ديالو واخا 10 دقائق تعطيه بعض لي زيدي
وتعطيه بعض لي كونساي كيفاش انه يتعامل مع ولده. تقدر مثلا دير انفورماسيون فقط للاباء، فقط تبقى تخدم مع لي بارون، انت تسيبلي تولي لا سيب ديالك هي لي بارون، ودير لهم برامج ولا دير لهم كتاب، وتولي معروف مثلا مع مجموعه ديال الفئه ديال الناس انك كدير كوتشينغ بارونتال، والاباء كيجيو يستاشروا معاك ديريكتومون، وهما ديك الساعه كيخدموا مع وليداتهم. بيان سور داكشي علاش لا فورماسيون دو كوتشينغ سكولير بالنسبه للاباء مهمه لهم جدا. يعني الاباء والامهات اللي قدات انها دير هاد لا فورماسيون هادي ما يمكنش ما تستافدش منها، ما يمكنش بتاتا، وغادي تعاونك بالعكس بزاف ديال الامور بشكل شخصي وايضا بشكل مع الوليدات. بالنسبه للكوتش الموجه هو اللي تكلمت لكم عليه قبيله. فوالا هذا الكوتش الموجه بيان سور الاهميه ديالو مهمه جدا. الكوتش الموجه ماشي موجه فقط، بل كيدير لك تيست ديال لا بيرسوناليتي، كيدير لك شويه لاناليز بعض لي زوتي، وعاد كيعطيك المهن اللي كتجي مع الشخصيه ديالك، وعاد كيبروبوزي عليك ديك الساعه لي زيكول اللي تقدر مثلا تمشي ليهم وتقرا فيهم ابخي الباك. بالنسبه للبرامج اللامنهجيه حتى هي تكلمنا عليها. البرامج اللامنهجيه لي باراسكولير، لي بروغرام باراسكولير كاين، تقدر مثلا دير لي زاكتيفيتي كرياتيف بالنسبه للبريسكولير، شي حاجه بوحدها بحال الرسم ولا الموسيقى ولا شي حاجه غادي نتكلموا على هذا الشيء، ولا التياتر، ولا تصايب برامج ديك على حسب انت شنو كدير. تقدر تكون هي مثلا استاذ رياضيات وتخدم مثلا واحد المناهج ولا واحد البروغرام خاص بلي زونفون بالنسبه كيفاش تحبب لهم الرياضيات ويوليو عندهم مع الرياضيات مثلا. هاد الشيء دابا لي بروجي ايدوكاتيف، فاي واحد غادي يدير معنا هاد لا فورماسيون دو كوتشينغ سكولير، اي واحد غادي يكون عنده بروجي ديالو، غادي تعزلو على حسب التخصص ديالك وغادي ديفلوبي، حيتاش محتاجين دي كوتش سكولير ومحتاجين لي ليدر في مجموعه ديال المواد او التخصصات. دونك كاين دي بروجي بحال الكوتشينغ سكولير، الكيدز مع الصغار، كاين مثلا الكالكول مونتال، كاين لا روبوتيك، كاين التياتر، كاين تعليم اللغات، داكور اللي كيكونوا بحصص ابار. وعندي واحد لي زيدي واعرين جدا، عندي ان بروجي تخدموا معايا في هاد لا فورماسيون، نعطيكم بزاف لي زيدي دو بروجي ناجحين وباقي كاع ما كاينينش في المغرب، وغادي ينجحوا لكم مزيان ان شاء الله. هاد لي بروجي هادو اللي تقدر تبروبوزي ودير شراكات مع دي زيكول بريفي، داكور. نعطيك انا مثال من دابا، نعطيك امثله باش كاين كما قلت لك تعليم اللغه بطريقه جديده، وهذه دارتها في السما كامب. كاين السما كامب بحد ذاته، السما كامب هو واحد الكونسيبت ديال مخيم صيفي ما كيمشيوش لي زونفون، ما فيهش المباته، ولكن فيه دي زاكتيفيتي اللي كتخدم مع هذوك الاباء اللي كيكونوا موظفين وما مسالينش، ما كاينش اللي الوليدات يجلس معاهم في الدار. دونك كيتضروا ان هاد الاباء انهم يديو ولدهم مثلا شي كلوب ولا شي بلاصه باش يبقاو فيها. دونك هذا ان بروجي اللي ناجح، وكنت كنخدموا ايضا مع الوزارات. وكاين مثلا في لا روبوتيك، غادي نتكلموا على لا روبوتيك، نعطيكم لي كونتاكت ديال الناس اللي تقدروا ديروا معاهم لا روبوتيك، ديروا دي فورماسيون في لا روبوتيك وتخدموا كاف بروجي في لي زيكول بريفي. فوالا دونك في الباراسكولير كاين بزاف الاشياء اللي ممكن الواحد يديرهم. كاينين دي زيد اللي هما بزاف ديال لي جون كرياتيف اللي كانوا كيخدموا على لونفون. كان عندي واحد البروجي سميتو جوب دو ريف، كيفاش ان لونفون. هذا بروجي زوين صراحه، كان بارمي لي بروجي اللي عجبني بزاف هو كيفاش تخلي هذاك لونفون يمشي لداك التخصص اللي كيجي مع لا بيرسوناليتي ديالو، داكور، ويبدا يوالفو هو صغير ويخدم مع بزاف ديال التخصصات، مثلا اونفون طبيب، اونفون مثلا نجار، اونفون استاذ، اونفون سميتو كيقولوا ليه مثلا انفورماتيسيان. وهذا سي ان بروجي اللي فريمون كان بارمي لي بروجي زوينين اللي
اللي صراحه كنا خدمنا عليهم بواحد الشكل اللي هو كبير جدا، وعنده علاقه مع الكوتش الموجه، حاجه فيه دي زوتي ديال كيفاش تخلي لونفون تعرف الشخصيه ديالو وتموتيفي انه يمشي في واحد المجال في بعض لي زوتي اللي كيكونوا كرياتيف. بالنسبه للبرامج اللامنهجيه مهم الكوتش سكولير يكون كيعرفهم، حيتاش تقدر ككوتش سكولير تقدر تمشي في باغمي هاد لي بروجي. بحال دابا انا مشيت في الكالكول مونتال، درت اون اكاديمي، درت مسابقات وطنيه وجهويه، درت لا روبوتيك، وايضا خدمت للساما كامب، درت لي جو ايدوكاتيف. داكور، خدمنا مع لانابيك لا في اس، شي حوايج كثار. دونك لي بروجي ايدوكاتيف مرحبا بكم. نقول لكم انا اي بروجي ايدوكاتيف طاح لك على بالك غنقول لك اما تكون خدمت فيه بطريقه مباشره او غير مباشره. نجيو دابا لصناعه الماركه الشخصيه. ملي كنتكلموا على صناعه الماركه الشخصيه، شوفوها حطيت لكم فيها بعض الحصص مهمه جدا. ككوتش سكولير تخدم على راسك، تخدم على ليماج دو مارك ديالك. وهاد صناعة الماركة الشخصية هي مهمة جدًا. كيفاش أنك ديفلوبي ولا شناهي لا استراتيجي باش دير واحد الاسم في لو مارشي يوليو يُشار إليك بالأصابع. مثلًا ملي كنتكلموا على اللغات، تقدر مثلًا تصنع ماركة شخصية خاصة باللغات يوليو يشوفوك الناس متخصص باللغات. تقدر تصيب ماركة شخصية مثلًا بشي موضوع معين، أنك مثلًا كتصيب لي بروجي إيدوكاتيف مثلًا، وكتقدر تعاون هادوك الجمعيات باش يدفعوهم للدولة باش ياخدو الدعم مثلًا. الماركة الشخصية هي البصمة، دونك هاديك البصمة باش تكون اون بيرسون معروف في واحد المجال، شناهما الخطوات؟ وهذا صراحة هو كان باغمي التخصص ديالي اللي كنت كنقري فيه، حيتاش صناعة الماركة الشخصية من بين الحوايج اللي عجبوني بزاف وفريمون دوزت ديكسبيريونس في لي مارك، بزاف لي مارك خدمت عليهم. ونقدر نبدا معاك من دابا نقول لك دير هادي، دير هاد الخطوة، نأكومبانيك، نعطيك لي فاي اللي طحت فيهم باش ما طيحش فيهم، باش تولي معروف في واحد المجال. مثلًا نقول لك ها باش تولي مثلًا معروف في التياتر، ها كيفاش خاصك تكون، ها شنو خاصك دير، ها لي شوز اللي خاصك دير بأحسن لي زانفيستيسمون ما يتقامش عليك داك الشي بزاف. دونك صناعة الماركة الشخصية دخلتها لكم في لو كوتشينغ سكولير حيتاش مهمة بزاف. نجيو دابا لفتح مكتب الاستشارات. دونك بالنسبة لمكتب الاستشارات، واش ممكن بلو ديبلوم اللي غادي تاخدو ديرو مكتب الاستشارات؟ ممكن جدًا. دير auto entrepreneur, un non commercial, local. شي كرسي مريح مثلًا، وهاك الخدمة. دير مكتب استشارات بازي فيه هاد لي بروجي كاملين مثلًا. نقول لك أنا كيفاش كنخدم مثلًا في الاستشارات وشنو كنا كنديرو المراحل اللي كنديرو. مرحبا، وهذه فيها حصة كنعطيك مكتب الاستشارات شنو الحوايج اللي غادي دير. بغيتي تخدم على برا وتاخد دي مارشي مثلًا على برا، دير صاغل، دير سوسيتي، وهاد الشي هذا نقدر نعطيكم الخطوات ديالو. داكوغ. هو كيكون شوية د l'investissement bien sûr باش تشري الماتيريال وهذا، وأي واحد راه يبغي يدير بروجي خاصو يانفيستي. حتى لا فورماسيون راه كتسمى اون انفستيسمون إلا بانت ليك أن تقدر تنفعك في الباركور ديالك. بالنسبة لعقد الشراكات، عقد الشراكات في المستويات كاملين. كنتي كوتش سكولير أولا كنتي عندك ان بروجي دو باراسكولير، أو خدام في التفوق الدراسي، أو خدام كدير تدريب المدربين، أو أي حاجة اللي كدير. عقد الشراكات مهم جدًا. الكتابة ديال الشراكة، شنو الأشياء اللي غادي تزيد تحطهم في الشراكة باش ينجحوا ليك. أنا حطيت فيها جوج ديال لي سيونس هادي. كيفاش دير لا بروسيدور، كيفاش تخدمها، لا ستركتور ديالها على حسب لو بروجي. هاد الشي غادي نخدموا عليه بشكل كامل. أستاذي جاني، مرحبا بك أستاذة رفيقة. بيان سور ان غون بليزير. حتى هي
العام المقبل بغينا ندوز الباك ان شاء الله، ان شاء الله. مرحبا استاذه توهيه، مرحبا وشفاء، وعليكم السلام كاملين. بالنسبه لي هنا عندي اخذ اجراءات مهمه. هل يمكن الموظف بالنسبه للموظف عمومي بيان سور ممكن. شحال من موظف عمومي حالو مكتب استشارات حالو باسم ديال شي حد وكيخدم هو. شوف عاوتاني كيفاش مثلا يعني تقدر دير مكتب استشارات وتخدم مثلا شوف على حسب الميتي، حيت كاين بزاف الموظفين عمومي كيبغيوش يبانوا مثلا في البيبليسيتي. بيان سور غادي تلونسي، ما غاديش تبين وجهك وغادي تخدم. بالنسبه للاستاذه هبه، استاذ المشاركه في الدورات من الجزائر، بيان سور لا فورماسيون استاذه هبه واقيلا جو بونس انت اللي حطيتي لو نيميرو تليفون ديالك في هذا. انا غادي نحط لك نيميرو الواتساب، خاصك دير فيها 212 واقيلا الا كنتي من الجزائر. انا نعطيك ديال الاستاذه، دونك انا نحط لكم نيميرو التليفون ديال الاستاذه فاتحه الواتساب، والله غادي نحط لك لو لين، غادي تدخلي تهضري معها مباشره. انا شويه غادي نحطو. بالنسبه لعقد الشراكات مهم جدا من الجزائر، مرحبا. دونك حاول تواصل معي. فوالا صافي مزيان. لما التليفون ديالك غادي نزيدوها جو بونس 216 باش دوز ليك نيشان عبر الواتساب. 216 ماشي 213، ما عرفتش واش 213 ولا 216 ديال الجزائر. ما علينا، انا غادي نبحث عليها. 213 فوالا 213 ديال الجزائر. بيان سور الجزائريين الحمد لله معروفين بزاف يعني الاهتمام ديالهم في المجال تبارك الله عليكم صراحه في المجال ديال السكولاريتي. يعني البرامج تبارك الله وكيخدموا مزيان في البرامج ديال السكولاريتي، وتبارك الله عليكم. بيان سور كاين عندي اصدقاء بزاف في الجزائر، ومرحبا بك استاذه هبه. واش هذا هو اللقاء ام ان هناك كاينين لقاءات اخرى استاذي خالد؟ صراحه كاين بعض اللقاءات اللي هما مجانيه استعداديه الناس اللي بيان سور غادي يديروا التكوين، وبيان سور اللي زارنا وشاف لا فورماسيون مرحبا به، دخل معنا التكوين وما دخلش مرحبا بك. دونك هادو سو سون دي لقاءات اللي كيكونوا غراتويت. خذ فكره، خذ يعني معلومات، ولا استفدتي تقدر تستافد بزاف ديال الحوايج. كنتي معنا ان شاء الله في التدريب الشامل او ما كنتيش، كنرحبوا بالجميع ان شاء الله. بالنسبه لهذا العقد الشراكات مهم جدا، غادي نخدموا عليه دو سيونس. اجيو دابا الاطفال ذوي الاحتياجات الخاصه. واش لو كوتش سكولير خاصو يكون كيعرف اطفال اللي عندهم احتياجات خاصه؟ واش خاصو يكون كيعرف؟ خاصو يكون كيعرف. في الكوتشينغ سكولير جاتني واحد السيده ولدها فيه لا ديسليكسي، هي جو بونس وقيلا ما كانش عارفه لا ديسليكسي وداكشي. الحمد لله صيفطنا الاخصائيه وخدمات معها الاورثوفونيست اللي خدمات معها، وكانوا دي ريزولطا الحمد لله اللي مزيانين. دونك في الاستشاره ممكن تطيح في الاباء الاطفال ديالهم عندهم بعض المشاكل التعلميه. منين كتكون عندك واحد الخبره، بيان سور انا في الاطفال ذوي الاحتياجات الخاصه غادي نعطيك الكلاسيفيكاسيون، نعطيك لي بروجي اللي خدمت فيهم، نعطيك كيفاش تخدم في هاد لي بروجي ديال الاحتياجات الخاصه. ولكن الا بغيتي تخصص فيهم ضروري تمشي دير انفورماسيون كومبلي. ديجا عندنا في الاكاديمي عندنا اون فورماسيون فيها 6 موا ديال لوتيزم، وفيها تخصصات اللي هي كثيره جدا. ما هي النصيحة الأهم التي توجه للمقبل على الكوتش؟ شوف الكوتش، ملي كنتكلم على الكوتش سكولير، النصيحة ديالي القراءة. قراو. ما تصوروش عدد الكتب اللي قريت واستفدت منهم بزاف وعاونوني سواء في لي كونسلطاسيون سواء قديتي تقرا بالونجلي مزيان، قديتي تقرا بالفرونسي مزيان، قديتي تقرا بالعربيه تبارك الله. بزاف ديال لو كونتوني ديال العربيه كاين سواء في الخليج سواء في المغرب سواء في الجزائر. خاصك تبحث شويه، قرا. هذه النصيحه ديالي. الكوتش خاصو يقرا، يكون عنده واحد الحب كبير جدا للقراءه.
داكوغ كل ما قريتي بزاف، حيت في القراءة عاوتاني راه كتعيش واحد العالم زوين بزاف. هو القراءة الحاجة الزوينة فيها هو أنك فريمون كتعيش دي زيكسبيريونس ريال، والقراءة شيء واعر، شيء زعما خاصك تبغي القراية. هذه النصيحة زعما ديالي لكلشي، بغيتي تخصص في واحد المجال قرا فيه بزاف، قرا، حاول تشونجي شي شويه من الفيزوال، سير القراءة شي شويه، حيتاش فيديوهات وداك الشيء راه بصح غادي تستافد، غتشوف التلخيص، ولكن والله ما بحال القراءة. القراءة هي مثلا العينين ملي كتبقى تتحرك بحال هكا، راه هو نوع من انواع ديال تنشيط الدماغ. خاصكم تعرفوا هذه القضيه هذه، العينين ملي كتمشي بحال هكا، وسيرتو القراءة السريعة. مثلا في التفوق الدراسي غادي نتكلم لكم على القراءة السريعة. القراءة السريعة هو تدريب لحركة العينين، ومع المدة كيكون واحد الديفلوبمون ديال هذا الحركة ديال العينين. كتبقى تقرا بحال هكا، كتبقى تشكل بحال واحد التمنيه ملي كتبقى تقرا، اولا بحال هاد الحركة هادي هو واحد التدريب للدماغ من غير المعلومات اللي كتاخد. خاصك تعرف هاد القضية هادي. القراءة كتلاقي لك بين الفص الايمن ديال الدماغ والفص الايسر ديال الدماغ، وكتنمي لك القدرات الذهنيه بشكل كبير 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 بزاف. داكوغ. دونك هاد القراءه هادي انا هي صراحه النصيحه ديالي. القراءه في اي مجال، في المجالات ملي كنتكلموا على مجال الكوتشينغ سكولير، شوفي القراءه ديال الذاكره، شوفي الكتب ديال طوني بوزان، شوفي الكتب مثلا، اي مجال في ليدوكاسيون، شوفي مصطفى ابو السعد مثلا، قراي ليه، قرا جميع يعني اي حاجه عندها علاقه بالإدوكاسيون. كاين بزاف العناوين. بغيتي شي حاجه اللي كنتي قراي فيها كيف تصبح غنيا، قراي كيوزاكي الاب الفقير الاب الغني، التدفقات الماليه ديال كيوزاكي. بزاف كيهضروا على الاب الغني والاب الفقير، ما كيهضروش على التدفقات الماليه. قراي مثلا في العلاقات، قراي مثلا النساء من الزهره ورجال من المريخ، قراي الفن مبالاة، قراي بزاف. كاين بزاف الكتوبه اللي غادي تستافدي منهم بزاف. Bonsoir, juste une petite remarque. Beaucoup de séances sont consacrées à la création de projets. Je pense que le but de la formation est de devenir coach scolaire et non entrepreneur. De ce fait, il faut avoir plus de séances de coaching. هنايا الا لاحظتي بالنسبه للعناوين، شوفي العدد ديال الحصص بالنسبه للبروجي. علاش انا دايرك مثلا تدريب على اللغه، انا كنتكلم على لي بروجي ايدوكاتيف ياك، ولكن خاصك تعرفي على واحد الحاجه. الا بغيتي انا كنوجدك للمهنه، انا قلت واحد الحاجه كنخدم معك ان بروجي ايدوكاتيف فيه ما يدار. خاصك بروجي ديالك مثلا فيه كتبات تقرايهم بزاف ديال الحوايج، ولكن خاص ضروري نكادريك في لو بروجي. داكور. ملي كنتكلموا على ميتي ديال كوتش سكولير، علاش؟ حيت الا ما كنتيش خارجين لو مارشي، الا كنت غادي ندير لك اون فورماسيون بالكوتشينغ سكولير، ما نديرلكش فتح مكتب الاستشارات، ما نديرلكش عقد الشراكات، ما نديرلكش. ولكن كيفاش توصل الرساله ديالك؟ لو كوتش سكولير ماركتور، خاصو كيعرف يدير الماركتينغ، وخاصو يكون لو كونتوني ولا بريزونطاسيون ديالو كلهم خاصو يكونوا مزيانين. بالنسبه لتدريب اولياء الامور، هضرت على لو بروجي، مي لو كونتوني غادي يكون سو سون دي فورماسيون ديال لو كونتوني ديال التدريب الدراسي. الالقاء والخطابه كونتوني، الوعي الدراسي كونتوني، التفوق الدراسي دي تكنيك، التدريب على تعلم لغه جديده دي تكنيك. داكور. غادي نخدموا على دو بروغرام فرونسي اوتونتيك ولا نويل انجليش، واحتراف مهنه الكوتش المدرسي هادو لورغانيزاسيون. باش كنشرح يعني كسؤال نجاوب على اي حاجه. الكوتش ديال الموجه هادو سو سون دي تيست اللي كديرهم ودي ريسورس ديال لي زانفورماسيون. البرامج اللامنهجيه هادو سو سون دي بروجي مي فيهم ان كونتوني. صناعه الماركه الشخصيه هذا كونتوني. فتح مكتب الاستشارات هذا براتيك. عقد شراكات هذا دي زيتاب وبراتيك. اطفال ذوي الاحتياجات الخاصه كونتوني. التسويق الالكتروني هو اخر حاجه، هما اون استراتيجي ديال ديجيتال ماركتينغ. ما يمكنش دابا حاليا
الا بغيتي تخدم ان بروجي ايدوكاتيف ولا اي حاجه ما تكونش كتعلم التسويق الالكتروني. التسويق الالكتروني صراحه بديتو من 2015 كندير سبونسوريزي، كنديروا لا كوميرسياليزاسيون بيان سور. دونك هنا غادي تستافد مني في دو سيونس في التسويق الالكتروني. بيان سور غادي يكون عندك ليسته ديال القرايه. يا استاذه جميله شحال غادي تقراي؟ غادي تقراي الكوتشينغ سكولير. داكوغ، ممكن عناوين القراءة. تكلمت لكم على عناوين. أم شفاء، أسعد الله أوقاتك أنت أستاذ فيك جميع المواصفات، حفظك الله. شكرا لك أستاذة أم شفاء للي حاشمنا. ممكن عناوين بعض المجالات المهمة في مجال الكوتشينغ. تكلمت لكم على لي كوتش. Est-ce que nous pouvons avoir ce programme en français? Bien sûr. أستاذة جميلة. أستاذة هبة، بعيدا عن موضوعنا، أنا لدي أكاديمية خاصة للغات والصوبان، لدي سنة منذ أن بدأت، لكن أواجه العديد من العراقيل وأحتاج مساعدة شخصية منك. يكون هناك معني. مرحبا بك أستاذة هبة، un grand plaisir. سواء درتي معي لا فورماسيون سواء لا، غنحاول نبارطاجي معك بعض دي زيكسبيريونس. وعندي من الأكاديميات التي توفقنا في الميزات، وإذا تحدثت معك تعلم من خبرتك، إذا لم يكن هناك مانع، جاء ضيفني على الواتساب. مرحبا بك أستاذة، أنا غادي نتكلم معك إن شاء الله. Est-ce que voir allez nous faciliter l'accès à certaines écoles en guise de stage؟ بالنسبة لي زيكول، كنعرف مجموعة لي زيكول في المغرب. ما غاديش نوعدك نقول لك أنني غادي ندير معك لو كونتاكت، مي غنعلمك كيفاش تصيدي الحوت. كانت شي حاجة متاحة عندي نيشان نصيفطك ليها، مرحبا. أما باش كيفاش نتي الناس هما يجيو لي زيكول يجيو لعندك، سوي سيغ اي سيغتان داكشي اللي غادي الا كنتي غادي تخدمي، داكشي اللي غادي نخدم معاك، غادي الناس غادي يعيطوا عليك، ماشي انت اللي غادي تقلبي عليهم. داكوغ، انا حاولت هنا بالنسبه لا فورماسيون ديال اليوم ولا لا بريزونطاسيون ديال اليوم، حاولت نهضر لكم بزاف لي زيدي تكلمنا عليهم. فوالا عطيتكم فكره عامه على لا فورماسيون ديال الكوتشينغ سكولير. هاد لا فورماسيون هادي مهمه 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 بزاف بزاف بزاف. كنتمنى يكون شي دعم ديال الدوله في هاد لي بروجي هادو. فريمون جو سوي تري موتيفي بالنسبه ليا انا. الا كان شي دعم غادي بغاو يقريو اساتذه ويعطيوهم دي فورماسيون بحال هاد الشكل هذا، ديال يدربوا الناس فريمون على التدريب المدرسي. غادي يكون فيها خير كبير جدا للاساتذه وايضا الاباء والامهات. سينون اون ترافاي توجور في لو سيكتور بريفي دي فورماسيون. بيان سور الناس راه كتانفيستي، غادي تخلص على لا فورماسيون. نتمناو ان الدوله انها تحاول تانفيستي في هذا الموضوع هذا، واخا كيجيني بيزار، واخا ما كايناش بوكو دانفيستيسمون، خاص سون دي فورماسيون معلومات اللي مهم خاصهم يكونوا كيعرفوها، وان شاء الله خير. دونك فريمون هادشي اللي كاين اليوم. غادي نحاول لا سيونس الجايه غنتكلم لكم على لو بروجي اي اس ال، كيفاش فكرت فيه وشنو هما لي زيليمون ديالو اكسيتيرا. وبالنسبه للناس اللي تقيدوا معنا ديجا في لا فورماسيون دو كوتشينغ سكولير، مرحبا بكم. حضروا معنا ايضا الجمعه الجايه ان شاء الله بحال نفس هذا التوقيت هذا، وحضروا معنا ايضا الجمعه اللي بعد منها باش تبريباريو ان شاء الله مزيان لو كومونسمون وتكونوا واجدين ان شاء الله. الا كانوا دي كيسيون مرحبا، اسئله مباشره في الميكرو او في لا ديسكوسيون نحاول نجاوب عليهم. استاذه هبه كوني هاني، انا غادي نتواصل معك ان شاء الله. السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام ورحمه الله. استاذه تويا مرحبا. بغيت نسول على حسب الموعد ديال اليوميه، غيكون ديما مجان ولا؟ لا فورماسيون ديال الجمعه هذا غادي يكونوا جو بونس ما غاديش يكونوا ديما مجانيين. كاينه اون فورماسيون بروفيسيونيل فيها 5 موا، هذه بايونت، هذه بالخلاص. داكور، شحال غتكون؟ بزاف ديال الخدمه. تتشوفي تواصلي مع صراحه مع الاداره، هي اللي كتشوف، حيت كاينين دي بروموسيون على حسب لا سيتوياسيون ديال، على حسب بزاف ديال الحوايج. يعني داكور. هاد ديال 5 شهور ما غتكونش مجانيه ضروري غتكون؟ لا ديال 5 شهور ما تكونش مجانيه. il faut payer le prix. D'accord, c'est une formation professionnelle. Bien sûr, انا لي فورماسيون مجانيين كنحاول نعطي فيهم لو ماكسيموم. داكور. اوكي هاد شكرا. لا فورماسيون هادي بيان سور باش يكون فيها متابعه، وباش حتى ليكيب ديالنا تعطي اكثر اللي في جهدها ان شاء الله، حيت غادي تكون شكراً لك. سيرتيفي وفيها سيرتيفيكاسيون، فيها متابعه.
شكرا داكور لك أستاذ. حاجه راه خاصك تحضري الا كنتي غتخلصي غادي تحضري وغادي نسولك نقول لك علاش جيتي علاش ما جيتيش حاجه غادي تاخدي مهنه وغادي تاخدي سيرتيفيك إن شاء الله. مرحبا مرحبا استاذه عندكم مجاني كوتشين. En fait, quand vous évoquez le sujet des enfants à besoins spécifiques, vous avez parlé de la dyslexie et ce n'est pas une difficulté tout courte. La dyslexie, donc vraiment مشكلة صراحة اللي كيخصهاش بزاف ديال الوقت صراحة كيخصها متابعة. الام اللي كنت كنعرفها صراحه كنت بروبوزيت عليها هي تاخذ اون فورماسيون خاصه بالمتخصصين كيخدموا مع لي بارون حيت هاد لي سوليسيون كاينين حيتاش لا ديسليكسي فيها شويه الوقت داكور فيها شويه الوقت من الحصه وحده مع متخصص الا كنتي تجيبي لونفون المتخصص هو اللي يخدم مع لونفون ديالك فريمون سا كوت ترو شير خاصك تخلصي. انا كنت كنعرف كاين اللي كيخلص 500 درهم بار سيونس 400 درهم بار سيونس فريمون غاليه. دونك اللهم الا قدات الام او الاب دير هي لا فورماسيون تخدم مع الابن ديالها غادي تقام عليها خص تاخذ لي زوتي بيان سور وتتعلم بيان سور. دابا ما كاينش شي حاجه ما يمكنش تعلموا ليها. Problème de concentration chez les enfants منين تيجي. Est-ce que c'est possible de la soigner? Est-ce que cette formation vous l'évoquez? Bien sûr بالنسبه لتفوق الدراسي غادي نتكلم على لا كونسونطراسيون حيت الديكونسونطراسيون اللي كيكون عند لي زونفون عنده بزاف ديال الاسباب. اما كيكون شي سبب اللي هو نفسي ولا كيكون شي سبب اللي هو عضوي كتكون اون مالادي ولا شي حاجه ولا ديسفونكسيونمون في اون بارتي في لو سيرفو ديال لونفون. وتقدر تكون ديك لا كونسونطراسيون تقدر تكون عندها المشكل هي لا ديموتيفاسيون ما عندوش لا موتيفاسيون. بارفوا الواحد الا ما كانش موتيفي لا كونسونطراسيون ديالو كتكون هابطه. تقدر تكون عندها المشكل من نوتريسيون داكور. دونك كاين بزاف ديال الحوايج اللي السبب ديالها لا كونسونطراسيون. تقدر مثلا ديك لا كونسونطراسيون السبب ديالها ديك لونفون عنده واحد العقده مثلا واحد المشكل اللي وقع ليه مع واحد الاستاذ في لو باسي ومنين وقع معاه داك المشكل ما بقاش كيحمل ديك الماده وهي كيجي ما كيبان لك هو ماشي كونسونطري وما حاملش كاع الماده. دونك لا كونسونطراسيون عندها بزاف ديال الاسباب. ومين كنتكلموا على لا كونسونطراسيون هنا كنتكلموا على بزاف ديال لي سوليسيون ما كنتكلموش على سوليسيون وحده. في التفوق الدراسي كاين اون بارتي ديال الحل ديال لا كونسونطراسيون. في التدريب على اللغه كاين اون بارتي ديال لا كونسونطراسيون. في الكوتشينغ والمتابعه لو كوتش كيخدم مع لونفون باش يبقى كونسونطري على لا كومبيتونس تيشدها. الوعي الدراسي عنده هذا سبب وجيه وعنده حل بعض لي سوليسيون. ملي كنتكلموا على لا كونسونطراسيون الالقاء والخطابه اون بارتي. تدريب اولياء الامور بيان سور هذاك الطفل خاص اللي يخدم معاه في الدار. حنا كنتكلموا كلشي كنتكلموا على لا كونسونطراسيون اصلا لا في ديالنا كلها كنحتاجوا لا دونك مشكل لا كونسونطراسيون ما فيهش اون سول سوليسيون على حسب المشكل اللي كاين وعلى حسب الدياغنوستيك اللي كنديروه مع لي زونفون. بيان سور لا فورماسيون كلها مديوره على هذا الشيء على لا كونسونطراسيون. مرحبا بك استاذي محمد. يحصل على معدلات تعاليه فقط لغياب التركيز او الحافزيه التعلم. بيان سور كاينين بزاف لي زونفون اللي ما خاصهم حتى شي حاجه عندها علاقه بالطريقه ديال الحفظ وداك الشيء. اي حاجه باغيه كيوصل ليه هدايا مي كيبغي الحافزيه وكيبغي مجموعه ديال المعلومات اللي غادي تزيد ولا واحد الحلم اللي ككوتش سكولير كتوصل داك لونفون بالطريقه ديالك باللباقه ديالك. وهذا الشيء هذا بيان سور كله غادي نخدموا عليه في هاد لا فورماسيون هذه. تكوين غير مجاني لمده 5 شهور هل عن بعد. هاد لا فورماسيون هذه بيان سور غادي تكون ا ديستانس. الناس اللي ساكنين في الرباط وقنيطره وتماره حنا مستعدين. كانوا ناس اللي غادي يديروا لا فورماسيون هنايا نقدو نديرو عن بعد وبريزونسيال. بور لانستون الا كان فقط عن بعد وكانوا شويه في الكازا ولا شويه في الرباط
غادي نديروها bien sûr à distance. إلا كانوا d'autres questions مرحبا. Bonsoir. Bonsoir, أستاذة جميلة لاباس عليك؟ Ça va, vous allez bien? Alors, avant de m'inscrire à la formation dialogue, سمعت عليك بزاف د الحوايج د الخير الحمد لله. Donc ça me fait plaisir d'être avec vous. Le seul truc اللي بغيت نسولك عليه الله يخليك انا جيت très intéressée بالكوتشينغ قريت بزاف ديال الكتوبه بزاف ديال الحوايج سي ان تروك كو j'adore faire et tout. Je suis éducatrice ديال الدراري الصغار donc عندي لا ماتيرنيل كندير لي نيفو كلهما. Le truc c'est que j'aurais besoin des termes en français. هو مزيان هادشي اللي كدير باسكو شنو كيوقع الا درنا لا فورماسيون غير بالفرنسي كلها هي 100% غتجي تهضر مع الناس ديال الشعب اللي ما غاديش يفهموك اش كتقول. معك أستاذة جميلة bien sûr. j'adore l'explication ديالك بالدارجه elle est excellente عجبتني بزاف. علاش؟ باسكو ça va me permettre de parler مع الناس كلهم من جميع الفئات. وهذه القضيه هذه ما كنلقاوهاش في لي فورماسيون دو كوتشينغ. on trouve c'est en français des termes trop compliqués pour le papa ou la maman qui arrive en état de panique وما عندوش ما يدير 57000 كلمه بالفرنساويه خاصو ديكسيونير. Bien sûr أستاذة جميلة. Voilà, c'est très bien. Par contre, on aura affaire à des gens qui ont besoin de la poudre aux yeux, qui auront besoin des mots techniques en français. Donc, بحال هذا البروغرام اللي درتي لينا انا personnellement j'aimerais bien la prochaine fois يكون عندي en français et en arabe باش انا براسي je saurais faire la traduction للناس اللي غادي نهضر معاهم. يمكن انت فيو ليكسبيريونس ديالك والفوكابولير ديالك تقدر ديرها. مي باغ اكزومبل انا اللي عاد هذا لو دومين غندخل ليه سيريوزمون من غير انني قريت كتاب وعجبني بغيت دي مو تكنيك اللي يكونوا en français باش نقدر بالعكس لي ليفغ اللي كنلقاو تقريبا اون فرونسي هو كما قلتي قبيله متفق معك حيتاش البلوبار اللي كنخدموا معاهم في لي كونسلطاسيون كيهضروا بالدارجه وحنا في المغرب كنخدموا بالدارجه. بالنسبه لاستاذ جميله كملي ونعلق لك على هذا ومرحبا اي حاجه احتاجيتيها ان شاء الله. En fait, c'est juste, هذه هي la remarque ديالي, c'est que j'aimerais bien تكون une petite traduction des mots techniques اللي مزيانين لينا حنايا في الهضره ديالنا باسكو بون حنا في المغرب ما غاديش نكرو ما نكذبوش على راسنا كنهضروا بالدارجه كلمات ثلاثه بالفرنسي لا بيرسون كي اون فاس كتقول تيان هذا راه قرا واحد شويه د الكتوبه اي لا ميم شوز الا قلتهم باللغه العربيه دونك يكون عندنا واحد شويه د الفوكابولير هكا وهكا تو سامبلومون. Bien sûr. ان شاء الله مرحبا بك استاذه جميله صافي ان غران بليزير ان شاء الله نخدم معك ان شاء الله. وكما قلتي بيان سور لو بروغرام اون فا لو ترادوير ان شاء الله. بالنسبه لعقد الشراكات وديك الشيء كلشي بالفرنسي. بالنسبه بالنسبه بيان سور لي زيكول بريفي كنا كنديروا معهم شراكات. بالنسبه للمناهج التعليميه اون فرنسي. بالنسبه لصناعه الماركه الشخصيه حيتاش غادي نفرقوا بين شي حاجه اللي هي براتيك فيها اون كومبيتونس ولا تكنيك كتطبق بيان سور غادي كنشرحها بالدارجه. الا كانوا بالنسبه للتفوق الدراسي كاين بزاف لي تيرم تكنيك اون فرونسي في لا بارتي ديال لا بسيكولوجي ولا في لي زوتي اللي كيخدم بهم لي بسيكولوج كيكونوا بزاف لي تيرم اون فرونسي داكور. حتى ان شاء الله كما قلتي في لي زو في لي زافيش ولا في لي باوربوينت ولا هذا غادي يكون اون بارتي اللي فيها بزاف ديال لي تيرم اون فرونسي ميم كاينين دي تيرم اللي هما اون انجلي. Super, j'ai une autre petite remarque par rapport est-ce que on va évoquer les enfants hyperactifs. C'est un mot très à la mode ces derniers temps. Donc déjà personnellement j'aimerais bien une définition approfondie et qu'on évoque un peu ça avec les gens qui ont fait la formation, les réacteurs, leur expérience, qu'est-ce qu'ils pensent, des petits cas qu'ils ont croisés qui vont nous aider à avancer. هذوك لي زونفون هيبر اكتيف بيان سور كنخدموهم في لابارتي ديال الاطفال ذوي الاحتياجات الخاصه غادي كاينين اللي عندهم فريمون اللي ماشي كيكون عندهم الاحتياجات الخاصه وهما هيبر اكتيف. كاينين لي زونفون اللي هما عاديين وعندهم هذا المشكل هذا بيان سور كاين تطرق لان سوليسيون كومبليت وماشي ان سول سوليسيون كاين بزاف لي سوليسيون اللي كنخدموا معاهم بيان سور. هادو بارمي لي بروبليم اللي كاينين بزاف في ليدوكاسيون كيجيونا بزاف ميم في دي كونسلطاسيون.
ميرسي بوكو ان غران بليزير استاذه جميله، وشكرا بزاف على التدخل ديالك صراحه. ان غران بليزير انك تكوني معنا ان شاء الله. Ne vous en faites pas, نسد عليك راسك parce que j'arrête pas de poser des questions et لا ان غران بليزير بالعكس، بيان سور انا في الاستماع ديالك ان شاء الله. ان غران بليزير. وكيف ما كانت كما قلت لك الفئه اللي كتخدمي معاها، سواء كانوا كلهم مثلا كيكونوا دي بارون كولتيفي كيهضروا بالفرونسي ولا بالانجلي، ان شاء الله هاد لا فورماسيون هادي غادي يكون عندك اسي دوتي ان شاء الله اللي غادي تخدمي معاهم وانت مرتاحه ان شاء الله. Justement, c'est ça. D'abord, par exemple, on arrive quand on est à l'école, qui connaît les parents, on a des juges qui parlent un français parfait. D'abord, quand tu as معاهم et tu choisis tes mots, كيجي واحدين اخرين شويه ماشي مشكل، كيجي واحد ولدو il paye la même chose. بغى يصب بالدارجه à 100%. Il ne veut rien savoir. وي هاد القضيه هادي كاينه في اين ايكول انت كاينه فيها، اين ايكول كتخدمي فيها؟ Je suis à l'école Nord. C'est un groupe scolaire très connu à Casa. On est maintenant à 3 et prochainement 4. Je ne fais pas de la publicité, c'est juste une définition. مرحبا بك استاذه. سي عبد السلام، اغرو سي عبد بليزير. السلام، هذه راه مصدعاني حتى انا، راه ماشي غير هي، غير انت. لا بالعكس والله، لا جيمغي بيان زعما نخدم مع استاذه جميله ومع اي واحد ان شاء الله اللي انا اللي غادي نحاول ان شاء الله غادي نعطيكم لو فون دو ميتي. انا خدمت في لو دومين بزاف، خدمت مع بزاف ديال لي زيكول بريفي، وفهمت استاذه جميله بواحد الشكل اللي هو كبير جدا، حيت اصلا حنا ملي كنخدموا هنا في الرباط راه كاع لي زيكول اللي كنا خدامين معاهم في حي رياض وفي هاد المناطق هادو، حنا في الرباط عندنا عقده اكثر من كازا واقيلا. Voilà. Très هذا bien, هو اللي merci. كاين. انا فهمتك استاذه جميله، مي كوني على يقين ان لي زوتي اللي كاينين في هاد لا فورماسيون هادي غادي نشد ليكسبيريونس كامله ديالي، وغادي نعطيكم كيفاش انني بديت هاد الخدمه هادي، وغادي نتكلم لكم على ماشي بروجي واحد ولا دو، كاين بوكو دو بروجي اللي ممكن انك تخدموا، سواء كنتكلموا على دي بروجي اللي انا كنت كنمشي برجليا كنخدمهم ودي كونفونسيون كنديرهم، سواء دي شوز اللي خدمتهم مع دي زيكيب، بحال مثلا دي بروجي خدمناهم مع لانابيك وشدينا معاهم دي فورماسيون. فوالا هاد لا فورماسيون هادي الاخوان والاخوات، هادي اون فورماسيون كنقدمها لكم من قلبي، كنعطي لكم من قلبي، وكنعطيكم ما غاديش نكثر لكم بزاف ديال التعقيدات، غنعطيكم لي ميتي، وانا نحكي لكم واحد القصه بسيطه دغيا كانت في تماره. ما غاديش نجبد السميات ديال لي سونتر، صح انا كنت يلاه بادي لا فورماسيون ديال الكوتشينغ سكولير، ويلاه بديت لو بروغرام ديالي وبديت خدام. جا واحد لو سونتر اللي كاين في تماره، كان كيخدم هذا الشيء ديال كندير لاكومبانيومون دي بروجي دو كوتشينغ سكولير. صراحه انا عجبني، تدهشت وكنقول واو، كنقول ناري نيفو ديالهم طالع بزاف. دازت الايام ودازت الاوقات. واحد النهار كنت نظمت واحد السماكه، جات عندي واحد لا مامون من تماره، صراحه كتجي واقيلا لهذوك الناس، جات لعندي قالت لي هذوك لو سونتر شافوك وما كاروش يخدموا معاك. علاش؟ حيتاش الاساتذه ولي بروف اللي جابوهم هذيك ليكول فريمون كيهضروا اكاديميكمون بزاف، كيهضروا على بزاف كليمون تكنيك، وكتلقى كيتكلموا مع لي زونفون، كيخدموا مع لي زونفون بطريقه اللي هي اكاديميك بزاف وفيها بزاف ديال ليمون تكنيك، وما كانش الاستفاده بزاف. وسبحان الله بقيت كنقول الواحد عمو ما يحقر راسو، داكور، يخدم بالطريقه اللي كيخدم بها، يعطيها من قلبه، سواء باي لغه يعطيها من قلبه، وداك الشيء غادي يوصل بيان سور بشكل اللي هو كبير. شكرا لكم كاملين. حيت كما قلت لك لو فيت انك كتهضر بالدارجه بهذه الطريقه هذه، انا جو تروف كو سي تري بيان، سي اون بون شوز، غادي يخلينا نهضروا مع اي واحد. حيت دابا لو كوتشينغ سكولير دابا الحق ولا اكسيسيبل للناس كلهم، ما بقاش عندك الناس اللي عندهم فلوس لا، ولاو ناس عاديين. تتلاقى مع واحد السيده دايره الدره وجلابه وغاديه للسوق وتقول لك بغات تكوتش لولدها. متفق معاك، وهذا الشيء اللي خلانا نخدموا. بدينا في هذا الوقت هذه باش نلونسيو. انا لونسيت اون فورماسيون في كازا، بديناها وكنا خدمناها في واحد المده،
وكان لا دوموند شويه باقي قليله واحد شويه. دابا كاينه لا دوموند كثيره، سواء كانت هذيك اللي لابسه جلابيه ودايره فولار، سواء هذيك اللي مثلا ساكنه في فيلا ولا هذا، كلهم كيجيو كيخدموا معايا سواء بالدارجه سواء بالفرونسي. لا كونسلطاسيون كنت كندير اون فرونسي كنت كندير حتى بالدارجه. بيان سور هذا الشيء هذا ان شاء الله غادي نحاولوا نبارطاجيه معكم ان شاء الله في لا فورماسيون ديال الكوتشينغ سكولير. شكرا استاذه جميله على التدخل ديالها. شكرا سلام. استاذه تويا. استاذه فاتحه. وي استاذ، حنا شوف تايقين فيك 100%. كنعرفوك بانك خدمتك اللي كتخدم معنا كتخدمها من القلب. انا كنقولها لحد درت معاك الكالكول مونطال، الحمد لله داك الشيء اللي كنحسوا به كتعطيه لينا والله الا كيدخل ديريكت وكيتفهم تري بيان باسكو سا فيان دو كور وتيوصل للقلب. هذا هو الله لا يحشمنا. الله يبارك فيك استاذه فاتحه. شكرا لكم كاملين وتبارك الله عليكم. ان شاء الله نشوفكم فرصه قادمه ان شاء الله. تبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. السلام. الله يعاونكم. اللهم امين.